ليش خليت البتولة يا غالي منزلك صعب أشوفه نخالي حوده انظر جماله يا والي مظلمة دنيا علي من رحل البرية قلبي ردى يا محمد المشاعر فيك الهاب حاير وقلبي تعذب دمع في الخاب يا محمد قلب في الخاب يا محمد يا ابويا عمر بعد مريدة غيابك هو غيابك ونية مصابة ومن بعد مصابي يا ابويا الجرامي يخفف من عذابي تخلي حزينة هيهات منة الله هيهات منة الله شلون العمر بعدك شلون الجفين يغفيك وجراح يا رويا من هولها يشفيك واحزان على المرقى واشجان ما والمنزل تحت
ترحم وعشهما حل ودري ما تعود المنزلك راح ودري ما تعود المنزلك راح ودري حرك تعود المنزلك راح شكوى الضلعين وحزان الرجيعه شكوى الطفلين وشجان المريعه شكوى الجرحين جراح الشريعه لا تضيعنا الحالة الفظيعه لان كل ملايك دمعه صلت راح يعزي حسره ظلت دمعي يلتهم تجري العسب ضيعي واني يبقى يا حليب دمعي التهيب تجري العسل ضيعي واني ابتدى يا حبيبها وامعي دمعي التهيب تجري العسل ضيعي واني ابتدى يا حبيبها وامعي اسمع ابويا شفت خاطر ودمعي اسمع ابويا شفت خاطر ودمعي شلون العمر شلون الجفين تخفيه وجراح يا خويا من هولها يشفي واحزان عين فاردة واشجان ما يكفي يلي ترك ما اني معودة ما نمعودة تيج فيه أيتمت الإسلام.